السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم إن شاء الله اليوم في هذا الفيديو بنستعرض معاكم السكينة الجديدة من فيكترونيكس، سكين الورك شارب الصغيرة. طبعا الورك شارب الإكسل هذه الكبيرة وهذه الصغيرة، هاي موجود لها فيديو على القناة. ما بتكون يعني ما نستعرض هذه السكين بنستعرضها بالكامل. هي تقريبا العد اللي فيها إذا حسبناها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تقريبا 14 معدة. بنحسبها نشوفها معاكم. بنبدأ من الخارج. طبعا الملقط مثل القطع يعني شوك أو شيء أو اللي هو يعني كل واحد واستخدامه يعني. والتوث بيك البلاستيك هذا عود الأسنان. طبعا أنا ما أفضل يعني واحد يستعمله ويرجع داخل، لأنه يتكون بكتيريا وتكون هالأشياء هذه يعني، فيخليه الأشياء ثانية يعني، إلا إذا كان محتاج اللي 100% يعني، هذا شيء ثاني ويتغير على فكرة. يعني فيه بوكس تشتري من فيكترونكس، فيه أشياء كثيرة يعني، فيه التوث بيك، فيه السلسلة، فيه السكروب الصغير هذا. نشوف إن شاء الله معاكم. بنبدأ في القطعة الأولى اللي في الظهر، وهو قطعة الجلود. هاي تقطع الجلد. طبعا مش ما فيها ثقب هني، في أنواع من الفيكترونكس يكون في ثقب، هاي ما فيها ثقب. قال تقطع الجلود، وممكن بعد يعني تخرم الشيء فيه، ممكن يعني خشب أو شيء مثلا تحب تسوي فيه هول أو شيء، ممكن يعني. كل واحد ومثل ما يقولون استعماله. وعندك بعدين الحلزنة. هذه الحلزنة فيها معاها يجيك هذا السكروب الصغير للنظارات اللي هو، فيغيرونه يعني، يركبون مثلا هني أداة لإشعال النار صغيرة مع قطن معين يعني. أعتقد ينباع في الفيكترونكس، عند الفيكترونكس حق السرفايفر، ممتاز. شفت له فيديو على أحد القنوات الأجنبية الأمريكية تقريبا، هي أنه في قطعة ستارتر، هذه الحديد اللي تعرفون السوداء، بس صغير يعني نفس الحجم يعني، بس مجرد شرارة يعني. مع تحت يحط هني يعني، يستوي هني قطعة، وهاي القطعة الثانية. القطعة الثانية هذه تكون نفس القطن مشبع بزيوت معينة يعني، بس مش يعني مش سائل، لا يعني. يومها تفتح القطنة هذه وتشعل النار، على أساس إنك تشعل النار يعني، حق مثل ما يقولون المرة واحدة. خلصنا الظهر. طبعا حد بيسألني عن سعرها. سعرها تقريبا 398 93 على ما أذكر، ما بذاكر. تقريبا $100، 100 وشوي، 105 110 تقريبا دولار. 100 تقريبا، نقول $110 بالنسبة عندنا في الإمارات، وعندنا عند الوكيل. أما برا يمكن تكون أرخص يعني، إذا حصلتها في مسافر سويسرا ولا ألمانيا ممكن تحصلها أرخص عن $100 حتى. ما عندي الجهاز الثاني، ولا بندش معاكم على التطبيق على التليفون ونشوف سعرها، لكن الجهاز بعيد عني. نبدأ من اليمين لليسار. اليمين أول قطعة فتاحة العلب مثل ما تشوفون، مع مفك صغير. فتاحة العلب مع مفك صغير. هذا إذا قلنا هني 1
2 3 4 5 هذا رقم 6. رقم 7 فتاحة زجاجات مع سكروب كبير، مع تفتح فيه مثل ما يقولون إذا تفسخ السلك أو واير عندك عشان تشيل عنه البلاستيك يطلع النحاس اللي داخل. نحن غلطنا في شيء واحد، العدد. إذا قلنا هني 5 هاي رقم 6 وهذه هني السكروب رقم 7. إذا هني 7 8 9 هاي الحين 9 أشياء للاستعمال فيها. الحلو فيها أن هذه مسوي لها لانير لوك، أنه ما يحتاج يعني. أوكي، خلصنا من هذه ومن الثاني اللي عندالها. اللي بعدها السكين، بس السكين ما خليها لين آخر شيء، بنتعدى السكين مثل ما يقولون ونرجع لها إن شاء الله. قلنا هني 5 6 7 8 9 10 10 قطع، 10 استعمالات. مثل ما تشوفون الزرادية أو الشلابتين مثل ما أخواننا الكويتيين يقولون، والعراق أظني بعد، والبكر نحن نستعمل على لغة أخواننا الهنود البكر. هذه 11 وبعدين قطعة ثانية السكروب هذا 12. هذا السكروب رقم 12 استعمال 12. بعدين يجيك فيها مقص بعدين يجيك فيها بعد سكروب ثاني أطول 12 13 معدلين الحين أو استعمال، نقول 13 استعمال. بعدين يجيك منشار بعد المنشار 14 مع المنشار. هذا 15 مبرد باللغة العربية، مبرد أو نحن نسميه مسحل للسحل. خمستاش والستاش طبعا السكين استعمالاتها كثيرة، والسكين المميزة لشركة فيكترونكس ممتازة وجميلة جدا جدا جدا. فيها نفس التخريفة بسيطة في المنطقة هذه، أعتقد يبالها بس. ممتاز جدا. نقول طولها مع السكين تقريبا 19 ونص، تقريبا 19 ونص. النصل مثل ما تشوفون كامل 9 والحد القاطع 8.
نشوف معاكم وزنها. نسكر السكين. طبعا هذه الاشياء هاي هيفي ديوتي مثل ما يقولون. شوي نقول وزنها 227 جرام فاصلة 3. انزين نشوف الاكسل الكبيرة كم وزنها. 312 313 12 13 شيء يعني ما بين يعني مثل ما يقولون. حتى الميزان انصدم اصلا من وزنها. 13. نحطه على الجنب احسن. 313 جرام، يعني وزن يعني اكثر من ربع كيلو يعني. هاي تقريبا ربع كيلو. نعم هاي تقريبا ربع كيلو، بس باقي لها تقريبا 23 جرام وربع كيلو. وهاي سكينة اليوم مميزة. السكينة الثانية طبعا من كم من يوم مستعرضنها، هذه أقل منهن طبعا شوي. هاي 123 جرام. هذه فيها أشياء بسيطة يعني، فيها منشار سكين فتحة علب وفتحة زجاج. لا استغفر الله، فيها فتحة زجاجات وسكروب، وفيها هذه السكين البسيطة المشرشرة الصغيرة هذه فتح أشياء، بعض الأشياء الخفيفة يعني. وهذه سكيننا اليوم، سكين الوارك شارب. نقرب شوي. الوارك شارب رد، هي منها اللون أسود بس أنا بغيت الأحمر، وممكن إذا عجبتكم هاي يمكن نجيب السوداء بعد، ما يمنع يعني. هذا الباركود، إذا حد بيدور على الباركود هذا الباركود مالها. اشترينها عن طريق نون، من صفحة المورد، مورد سكاكين الإلكترونيكس، محل مصطفوي ستور أو شيء من قبيل هذا. هو المورد أو الموزع الرئيسي للسكاكين الإلكترونيكس في الإمارات. وبس. وهاي سكينة أو المعدة أو اللي هي تكون اللي عندنا اليوم. والسموحة منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.